كشفت المنشدة المغربية أمينة كرم عن سوء المعاملة التي كانت تتعرض لها من طرف مروة حماد زوجة مدير قناة طيور الجنة، التي كانت تهين المغربيات. وقالت أمينة إنها فتحت يوما ما باب الغرفة عليها رفقة زميلاتها أثناء تغييرهن للملابس، وبدأت تنادي الموظفين بالقناة للحضور قائلة: يا جماعة، لي بده يجي يتفرج في ناس تغير ثيابها. وأضافت المنشدة المغربية أنها لن تسامحها على هذا التصرف، لا هي ولا الفتيات اللواتي كن معها حينها، مضيفة بالقول: لولا تدخلي لقامت زميلاتي بفضح سوء المعاملة التي كنا نتعرض إليها من طرف طاقم طيور الجنة.